ايهومي ايهومي اقعد. ها يا معودة، شتريدين؟ ايهومي، اجتي هاي المرة تبيع ملابس، خلنا نشتري من عندها. يا معودة دعوفيها، عود نروح للسوق ونشتري من هناك. ماشي، خل اروح لعد افوتها على مود نشتري من عندها. شوف الخبلة، غير تسمع كلام. نورتينا عيني. النور نورك حبيبتي. شلون جبت ملابس أوروبية كلها جديدة، استخدام قليل وما فاتحتهم، وانتي أول وحدة. يلا بالله شوفينا عيني. أقول لك عيني، هذا رجلك؟ اي عيني رجلي. ما شاء الله شقد حلو، هو متزوج؟ اي طبعا عيني، غير قلت لك رجلي، لعد انا شنو في اسحاب قاعدة؟ على كيفك عيني، تودر الشاقة، الله يحفظه إن شاء الله. ويحفظك عيني. اقول لك عيني، اريد ملابس مال بنات صغار، عندك؟ اي عيني، كل شي عندي عيني، دام تفضل شوف اشتري لك شي. اي عيني والله شوفينا ايش عندك ما عندك. لا عيني، انت ما يحتاج، عندك ملابس هواي. شوفي هذا عيني، كلش حلو وجديد ما ملبوس. اي هذا كلش حلو، بس كن على قد لولة. نصيحية، خل تجي القدرة تشوفه، يعجبها ما يعجبها. اي هم صحيح. لولة لولة ماما. ها ماما جيت. صدق الله، ما شاء الله، هاي بنتك حلوة طالعة على ابوها. اشكرك عيني. شلون بالله؟ ليش عيني شبيها امها؟ انتي هم تخبلين حبيبتي. ها ماما، شو تريدين صحتيلي؟ تعالي حبيبتي، اخذي هذا الفستان، روحي قدري شوفي على قدش لو لا. ماشي ماما. انتي غير تعرفين السعر قبل ما تقدره، جوز غالي. عيني بيش هذا الفستان؟ بسيطة عيني، بلاش للحلوين. عيني عوفي الحلاوة هسه، قولي لنا بيش. حبيبتي القطعة ب10. عيني هواي ب10، ايش دعوة؟ هسه بسيطة عيني، بس خد قدرة. يلا ماما روحي قدري. ماشي ماما. ها لولا، الفستان على قدك؟ شنو هذا اللي بيدك؟ ماما لقيت هاي الذهبات بالفستان. شنو؟ ذهب؟ عيني ذني مالاتي جيبيهم. عيني على كيفك، احنا بعد اشترينا الفستان فالبي إلنا، لو غيرنا مشتري وما قايل لك تلاقي بيه ذهبات كان سويتي. لا عيني، بعد صار لنا هذا، غير احنا اشتريناه. لا عيني، هذا بيه ذهب هواية، ما اقدر ابيعه، اريده. لا عيني، احنا اشتريناه واتفقنا عليه بعد. عيني لعد اذا هيجي لازم تشترون من عندي 10 قطع، والقطعة ب20,000. لا ليش 20؟ لا عيني، غير الذهب يسوى بالمليونين، مو زين انا اعطيتكم اياه. اذا تريدون تاخذون 10 قطع تعطوني كرامية 50,000، وانتم بكيفكم بعد. يلا عيني ما يخالف، موافقين احنا. يلا عيني انا حروح وبالعافية عليكم. الله يعافيك عيني. حبيبي انا اليوم كلش فرحت بهذا الذهب، بس منين جبت فلوسهن؟ تدللي حبيبتي، ايش عندي غيرك اني؟ هاي الفلوس جدي ضمهن يمي، قال اريد اروح بيهن عمره، فقال خل اجمع يمك لان يمه ينصرفن، وانا ان شاء الله قبل لا يجي راح ادبر الهياه، حتى لو نبيع قطعه قطعتين من الذهب ونعطيه اياه. هاي فلوس جدي؟ لا عليهم لازم تجمع وتعطيه اياه، خاف يجي عيب. لا يا معودة، هسه بس يدري مشترين الذهب هيج سعر راح يكيف. اي اكيد. خلي اروح اشوف منو اجى. يا هلا بجدي ويا مرحبا، مشتاقي لك عيني، شنو هالغيبة؟ هلا وجدو حبيبي، مشتاقي لك عيني. حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ أنا هم كلش مشتاق لكم، وبالأخص لولو. حبيب قلبي جدو العزيز، سولف لنا جدو اليوم ايش مشتهي، شو نسوي لك؟ جدو يومي مالي تعرفني مو هالقد ويا الاكل، بس احب المشاوي. تدلل جدو، كأنك على مشاوي، هسه اسوي لك احلى كباب وتكه. عاشتيتك ببيتي. جدي ليش ما اوصي لك على قوزي؟ اشكرك حبيبي، تسلم، ما يحتاج، لا تكلفون نفسكم. جدي يا سبحان الله، تونا كنا بطارية كانوا لينا. اي صدق جدو، خلينا نسولف لك اليوم ايش صار ويانا. سولفوا له شكو. جدي اليوم جتنا وحدة تبيع ملابس بالة أوروبية، بس كلهن نظاف وجدد، فأخذنا قطعة من عندهن اللولو فستان كلش حلو. لولو راحت دت قدرة كانت تلقى بيه ذهب، فالمرة طالبت بيه قالت اريده ومالتي. صدق يا ول؟ اي جدي، بس المرة ما قبلت تعطينا اياه، قالت الا تشترون من عندي 10 قطع وتعطوني كرامية 50,000. احنا باوعنا شفناه ذهب هواية يسواله بال5 ملايين 6 ملايين، اعطيناها 250,000 واخذنا من عندها 10 قطع. اي جدي، شنو 6 ملايين؟ اصلا يسواله فوق ال6 ملايين ذهب تكمة. تكمة مال قميص؟ ايهم؟ يعني صرفت راتبك؟ لا جدي، مو الراتب مالتي. جدي الصراحة اخذت الفلوس مالتك اللي خليتها يمي وقلت بعدين انطيك اياها من ابيع الذهب. ما شاء الله عليك، كيفك تتصرف؟ جدي صدقني الذهب كلش يسوى، هسه راح اروح اشوف لك اياه. ماشي عيني. شوفه جدي شلون ثقيل وشلون حلو، شلون هالشروة مالتي. اي جدي كلش حلو، هاك شوفه. يا ويل بس لا هذا الذهب. اي جدي حلو مو؟ الله يطيح حظكم يا القشامر، ولكم هذا ذهب برازيلي، فوقاها ماخذين فلوسي، اليوم اشوي فوق راسكم بصل.